السلام عليكم الاخوان. بونجور توس، مرحبا بكم كاملين توجور مع جروب اونلي كينتي. دونك جينا كما صارت العاده باش نشوفوا معكم فيديو جديد ديال غدا ان شاء الله، فوندغودي لو 26 مارس ا 17h30 في رينيون ان كورس 4 اللي غيكون في باري فانسن كاروسا. دونك كينتي مختلف على هاد الكينتيات اللي جابوا لينا. قبل ما نشوفوا الكينتي ديالنا كنتمناو لي لايك الاعجاب الفيديو ديالنا، اللي باقي ما تابونيش ابونا ويفعل الجرس. دونك قبل ما نبداو هاد الكينتي نتاع غدا غندويو على هاد اليوم وغندوي على شي كومونتيرات. انا بالعاني داك الهضره اللي دويت البارح غير باش نعرف الناس اللي معايا واللي ضدي، واللي ضدي راهم بانوا. دونك انا كنماركيهم عندي وغنقول لهم انا ما غنسدش القناه، وراني جريتكم عندي وما كاين لك بلوك، كلشي غادي يتبلوكا. ولكن تشوفوا الفيديو ديال اليوم ونوريكم اللعب كي داير. الا كان لعب في حالي ولا غير نص في حالي نسميه معلم ويدوز عندي كاع بريفي ويبارطاجي معايا اللعب ديالو بارطاجي معايا اللعب ديالي ديال النهار كله. حنا جروب اونلي كينتي فيب ديال الواتساب بقى ديال الغرض، يعني اللعب اللي كنلعبو انا كيلعبوه الدراري تا هما. دونك بالنسبه للعب ديال اليوم اللي لعبنا حنايا خسرنا في الكينتي الصباح، كان عندنا 6 في الراس مع الكانز مازال لا 2 حتى شي حاجه. دونك الدوز حتى هو عندنا. في لعبه اخرى درنا ال11 و6 في لاباز ما زدناش الدوز. يعني في الصباح كما قلت لكم راه كيتبدل اللعب على حساب الكوطاج وعلى حساب الخدمه ديال الليل كنزيدو نخدمو، وهي اللي كنلعبوا بها في جروب اونلي كينتي. وحنا هنا كنعاونوكم وصافي. دونك في المعاونه ديالنا راه بينا لكم السيس راه ما يتفاكش معاهم، بينا لكم الدوز هو كنظن في اللعب. دونك جي ملي كان ساهل باش تقدروا تشدوه. حنا ما شدينا والو هنا، ولكن غنفرجكم دابا. مرحبا بكم حيت جبتوني في لي كومونتير وراني كاع ما راضي عليكم فيهم، ونقدر دابا نبدا نكفح بنادم. هادشي ما كنتش كنبغي نديرو. لاعبين اللي عندي كنعطيه لبنادم بالحق، بنادم يبقى يدوي بزاف راه نوليها كنتنازع عليكم كما كيقولوا. مبغاوش نديرو داكشي وكيبقى هذا لو جو. نسيتو شحال كليتو شحال هادي من نهار بدات هاد القناه، شحال كينتي حاطه دابا 90 100 كينتي، شحال خاسر فيهم 20 تكون 25 وشحال شاد لكم 75 كينتي نكاري الخير. كندويش على كلشي، كندوي على نكاري الخير اللي كيدويو بكومونتيرات السلبيه وما اللي جاوبتهم بهذا الشيء وغنزيد نجاوبهم. سرح عينك البوجادي الكوارطي ساه كان 295 درهم. نزيد ولا نحبس؟ لا نزيدو. ها كينتي ديال العشيه الساه تلعبها انت 3 دي 13 ان اكس توتال ها 1728 درهم اللي هي والجروب فيب ديال الواتساب. نزيدك عاوتاني ها بونيس تروا واحد اخر 144 درهم. حنا هادشي اللي كنشدو الاخوان. دوماج داك الان دار لينا سيزيام اللي غير جا الباسي، اما كنا غنفرعوهم في هاد الكينتي. دونك هادي هضره كتبقى غير نقاش ونقاش اللي نتوما بديتوه. قلت كما كنقولها نعاود نقولها، مرحبا بالناس اللي معانا وديما كيكتبوا كومونتيرات زوينين وعارفهم معانا. سيرتو شي وحدين كنشوفهم ديما انا غادي نخلي لهم النمره ديال الواتساب ماشي دابا من بعد، ومرحبا بهم عندي ديك الساعه ويشوفوا الرجوله والمعامله كيفاش كتكون. دونك هاد اللعب هذا مشى، نشوفوا ديال غدا ان شاء الله. وتبعوني انا ولا طفرتو، انا كنصنقاهم وتا لا خسرت نهار ولا يومين كنجمع عندهم وصافي. سي فري اكو كنلعب صحيح 500 600 1000 1500 درهم في النهار، كيقدروا يديوها ليا يومين 3 ايام وكنسدهم عاوتاني في مليون جوج. خيرو دارين. الا رجعتوا للفيديوهات القدام كنبارطاجي معكم توجور اللعب اللي كنلعب. دونك سالينا هاد الهضره هادي وجاوبت بها اصحاب الكومونتيرات السلبيه، وغادي ندوزو للكينتي نتاع غدا. دونك 51000 ديال اورو اتلي فيميل 2850 متر. On commence notre quintet avec le numéro 1 et Madamour. Donc bien à rentrer, بدايرة الدخلة. L'entraîneur Cherbonel, le driver Cherbolen تا هو. دونك 0 6 5 6. قبل ما نبداو غنصيفطو في حالو هاد الان بلا ما ندخل ليه بلا ما والو.
Et on continue avec le numéro. Donc rentrée كما قلت لكم ما دايرش الدخله الله يعاون كروسه هادي ماشي بلا. Et on continue avec le numéro 2, c'est Étoile Duel. Donc l'entraîneur Marie, le driver David Thoman, déféré des 4, deuxième, troisième, premier, deuxième في la musique نتاعو. دونك كيدير تو لي ديستانس من 2150 ل 2850. وغدا غادي ناخذ لكم لو نيميرو 2 كفافوري. Donc من بعد ما خدينا le numéro 2 كفافوري, on continue avec le numéro 3, c'est Elena Pasmarek. Donc l'entraîneur d'Annette, le driver barrière, femelle de 7 ans, déféré des 4, 8e, 0, 2e, 5e, 9e. Donc هاد العودة هادي كتبقى خاسرة مع ايتون دي و ايطوال دي مروندين لها. دونك بالنسبة ليا الطروا حتى هو ندوزو حاليا حتى الاخر ونشوفو واش كاين. Et on continue avec le numéro 4, c'est Epona de Passage. Donc l'entraîneur Thomas, même entraîneur, le même driver, déféré des 4, femelle de 7 ans, 6e, 4e, 6e, premier في la musique نتاعو. Donc ايمون سي ار تات. دونك بالنسبه لي هاد الكات هذا اوتوماتيكمون غادي نحطو في اتونسيون وغادي ندوزو. دونك لو نيميرو 4 attention. Et on continue avec le numéro 5, c'est Elite Saint-Leandro. Donc l'entraîneur Jean-Michel Baudouin, le driver Jean-Michel Baudouin, distancé, premier distancé, premier, deuxième, premier, la musique نتاعو هذا سان لياندرو. دونك بالنسبة ليا 2100 متر رباح. هنا نو بارطون, هنا إيمادا. دونك هاد 5 هذا غدا يا يربح يا مكاينش. بالنسبة لينا كفافوري لي خاص تقمر عليه غدا, إلا ما ربحش راه غيديستانسي. Et on continue avec le numéro 6, c'est Etienne de Carcé. Donc l'entraîneur Leblanc, le driver Moutier, 5e distancé, 5e, 6e montée et 3e, 2e flatley. Donc بالنسبة لي هاد السيس هذا كيبقى لا بأس به غدا, وغادي ناخدو لكم في لاكوتي طوكار. Donc le numéro 6, c'est un tocard pour moi. Et on continue avec le numéro 7, c'est Eamon Cruz. Donc l'entraîneur Bredo, le driver Les Bourgeois, déféré des 4, femelle de 7 ans, un de premier, 5e, 2e, 5e et 6e في la musique ديالها. Donc على حساب خصائص و داكشي ديالها غناخدها لكم كاوتسايدر. Le numéro 7, c'est un outsider pour moi. Et on continue avec le numéro 8, c'est Étoile de la Louge. L'entraîneur derrière, le driver derrière, déféré des 4, femelle de 7 ans. Donc 6e, 2e, premier et 4e. بالنسبة لي هاد العود كيبقى غدا مزيان, يعني على حساب l'entraîneur ou داكشي غناخدو لكم كا outsider. Donc le numéro 8, c'est un outsider pour moi. Et on continue avec le numéro 9, c'est Electra de la Log, Electra de Vivier. Donc la famille Vivier, l'entraîneur Roy Lecuyer, déféré postérieur, femelle de 7 ans, le driver Ernon, distancé premier, 4e, 3e et premier في la musique نتاعو. Donc بالنسبة ليا le numéro 9 كفافوري مع لي فافوري اللي خدينا. Le numéro 9, c'est un favori à moi. Et on continue avec le numéro 10, c'est Éternel Dello. Donc l'entraîneur Quagnar, le driver Guilormini, déféré intérieur, femelle de 7 ans, 0, 3e distancé, la musique نتاعو. Donc بالنسبة لي هاد 10 غنزيدو لكم attention غدا. Et on attention. Et on continue avec le numéro 11, c'est Dame Danfert.
Donc l'entraîneur Pete Raymond, le driver Verva, elle n'est pas déférée, femelle de 8 ans. كنشوف واش كاين شي روندمون غدا ولا ما كاينش. كاين الروندمون من 4 للفوق. دونك هاد ال11 ندخلو نشوفو الخصائص والمزايا ديالو. 24,000 كابور كتسات. دونك بالنسبه لي هاد ال11 هذا ندوزو ماشي عوده وماشي اونفور. On continue avec le numéro 12, c'est Era do Lavador. Donc l'entraîneur Ovray, le driver Nevar, déféré de 4, femelle de 17 ans. عندها distance 6e 2e 0 في la musique ديالها كتبقى خاسرة مع éternel. هاد éternel donc 10 راه ضاربهم. حنا خدينا 10 في اتونسيون. بالنسبه لي هاد 12 هو ندوزو ونشوف لو نيميرو 13 سي ايفيتا بيرون. دونك لونترينور Gauvin, le driver Mathieu Abrevard, déféré de 4, femelle de 17 ans, distance 5e, 1er, 8e, rentrée مجارية من 31 في شهر 12. دونك دوفيز دي هو جمو اللي كيضربو. الا كنا خدينا هاد دوفيز هو الكانس. دونك الكانس ضارب 13 غدا ندو دخل على رونطري باي باي. Et on continue avec le numéro 14, c'est Capella de Vry, l'entraîneur Torvas, le driver Bijon, déféré de 4, 7e, 9e, 4e, distance 0-0 في la musique نتاع هاد 14. دونك بالنسبة ليا غدا دوكسور دو غيز دارلين تسات. بالنسبة لهاد 14 كيبقى غدا تا هو ندوزو ونشوف لو نيميرو 15. دونك لو نيميرو 15 سي دوفيز دو فيفي. دونك لا فامي فيفي، لو درايفر اليكسي ابريفارد، le driver Léo Abrevard, l'entraîneur LCL Abrevard, déféré de 4, femelle de 8 ans, 8e, 3e, distancé et distancé في la musique نتاعها. دونك كتبقى ايفيتا بير كتمشي فافوري عليها مالغري هي رابحة في واحد لاكورس. دونك ايفيتا بري كتبقى غدا رونطري. انا غادي ناخد لكم الكانس عجبني عليه في لاكوطي طوكا. دونك هكا غادي نكونو كملنا الكينتي ديالنا. خدينا فيه 3 نويمرات في فافوري، 2 نويمرات في اوتسايدر، 2 نويمرات في طوكار، و2 في اتونسيون. ما غاديش نعاود نقولهم حيت بنادم راه حقدني. بنادم اللي معايا راه عارف راه كيسمع الفيديو كله. الا كان غيدير باز ويلعب يزيد معاهم في هذيك لا باز 12 اول 11 حداري منهم غدا يقدر يسلت شي واحد فيهم. هما اللي نقدر نزيدهم لكم اللي غيدير لا باز ويلعب. اون شونس اتوس اي ميرسي. كنتمنى كلشي يقدر يتخلص معنا غدا. الله يعاونكم الاخوان، نهاركم مبروك. كان معكم جروب اون لي كينتي. ما تنساوش الاعجاب بالفيديو ديالنا، لي لايك، بارطاجيو مع صحابكم، والله يعاونكم.